لك هلا والله بيبسي. لك شنو هاي؟ شنو هاي؟ كافر هاب وعنف وقسوة، الزاد ما حس بيطعم، الماي ما حس بيطعم، مخنوق روح من الألم. الزاد ما حس بيطعم، الماي ما حس بيطعم، مخنوق روح من الألم، حتى الهوى لا تنفسه يخنقني من اشتمه. عمرك شفت شي باب عم يبكي؟ يلا يلا بيكون ما صار شي، يلا يلا يلا. احنا بدون النت نموت والله نموت. بس طفي. لك والله ضفتك بالجروب البارحة، ليش ما تعلق؟ فوق الطير؟ لك يا اخي مو قلت لك تطيح حظر، مو بس يعلق تعليقات مو زينه. لك شو الشغله هاي؟ يلا امسي صار لي سنه موبايل. الله انت منو؟ انت منو؟ انت منو؟ انت منو؟ انت منو؟ انت منو؟ شلونك؟ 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 وين كنت؟ صار لي سنه. صار لي سنه. يبا اظافيره طويله، خل اقرضهن حتى اروح. وين مقراضه؟ شنو هاي؟ بس توني شفته هنا. وين راحت؟ صدق كذب؟ يعني من اريدها ما القاها؟ لكم المقراضه، وين المقراضه؟ يا معلم المقراضه وين محول؟ هسه كانت يمي. المقراضه وين المقراضه؟ وين المقراضه يا معود؟ يا معلم المقراضه، يا اخي المقراضه يا معود. معود شاري. يا المقراضه يا معود، وين المقراضه يا معود؟ معود. فقدتك يا عز الناس، فقدت الحب والطيبة وانا من لي. الو، ها انت بالباب؟ يعني رايتني هسه ضروري هسه؟ يلا جايك جايك جايك. وفي قلبي تسلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. نسيت. اخوان، خلينا اليوم نتكلم عن الصداقة، عن الأخوة، عن الوفاء. اليوم موضوعنا عن النبي نوح. النبي نوح قرر يبني له سفينة، جاب له خشبات دقهن ببسامير، ورا ما دقهن سوى له سفينة، قال للناس تعالوا ركبوا، اللي ما يركب تعرفون شو يصير، يغط يغرق. طبعا النبي نوح سفينته أكبر سفينة بالعالم. انتوا طبعا كلكم تعرفون الأخبار والإذاعات الصهيونية اللي تقول انه سفينة تايتانيك أكبر سفينة بالعالم. كذابين والله كذابين. سفينة النبي نوح أكبر سفينة بالعالم. يعني من لما يقول لكم هيك أخبار يقولوا لك سفينة تايتانيك، بربك أنت بربك تصدق؟ ما تصدق. تايتانيك هذا الفيلم الأمريكي الخبيث من بطولة ليوناردو. هذول الزنادقة. طبعا أنا الفيلم سهرت عليه أول البارحة، الفيلم كله ما عجبني ما عدا المقطع من جاكو روز من كانوا بالسيارة، كان مشهد محترم full. اخوان خلونا نرجع الى موضوع سفينة نوح. النبي نوح قعد 300,000 سنة يبني بالسفينة. منو بيكم يقدر؟ منو بيكم يستطاع؟ منو بيكم عنده صبر؟ ما حد. دا اشوف وجوه بس تباوع، كلكم بس تباوعون. زين ليش؟ تسأله يقول لك تعبانين، تسأله يقول لك كهرباء ماكو، ما عندنا كهرباء بالبيت، ولا تقول لي 30,000. النبي نوح ورا ما كمل بناء السفينة اجا فرعون. فرعون هاجمه. نبي نوح ايش جاب على فرعون؟ فرعون وين؟ نبي نوح وين؟ لك انت مو احسن منه، ايش كيف خلينا نباوع؟ والله الا اقول له. شو تقول له؟ شيخ بس عندي استفسار. اي ابني تفضل. شيخنا انت تقول نبي نوح بنى السفينة، فرعون ايش جاب عن نبي نوح؟ فرعون مو النبي موسى. انه مدسوس، مدسوس، عميل. انه عميل لمحمد السالم. اخوان خلونا نرجع الى موضوع سفينة نوح. ما صار شيء مولانا، كمل، ما صار شيء، كمل. زين اقول لك وين اكو شيخ لابس كليته؟ انه ابن اخت الفنان نصرة البدر.